اهلا يا جماعه، انا براين وايلز، وفي الفيديو النهارده هنتكلم عن شويه من اغرب الحاجات في الثقافه الامريكيه، وصدقني في حاجات غريبه كتير في البلد دي. يلا ندخل في الموضوع على طول. ممكن تفكر ايه ده بقى؟ ان شاء الله النوع ده من العربيات اسمه مونستر تراك، او بالعربي حرفيا عربيات متوحشه. زي ما انت شايف ببساطه هم عربيات كبيره مع عجل ضخمه قوي. في السباقات السواقين بيسوقوا العربيات فوق تلال من الرمل وبيطيروها في السماء. ايوه ده بجد، العربيات دي بتطير فوق عربيات تانية واتوبيسات وحتى كمان فوق طيارات. زي ما بنقول في امريكا، ما تجربش ده في البيت. زي ما ممكن تتخيل الرياضة دي ممكن تبقى خطيرة على السواقين والجمهور كمان، بس في الحقيقة أمريكا فيها رياضة أخطر من كده بكتير. يعني أنا مش متأكد إن إحنا نقدر نعتبرها رياضة حقيقية، بس أيا كان يعني الرياضة دي اسمها The Demolition Derby، وفي رأيي هي مجنونة تماما. اللي بيحصل إن شوية أشخاص بيسوقوا عربياتهم في حلبة كبيرة، لما النور بيبقى أخضر هم بيحاولوا يدمروا عربيات بعض لحد عربية واحدة بس اللي تفضل شغالة، وبكده يكون سواق العربية دي هو الكسبان. أيوة في المسابقة دي مفيش حاجة بتحصل غير عربيات بتخبط في بعض طول الوقت، بس الأمريكان بيحبوها قوي. يعني أكيد مش كل الأمريكان، بس في كذا حتة في أمريكا المسابقتين دول مشهورين جدا. أنا مش عارف ليه، بس أمريكان كتير بحبوا يدخلوا في cults. بس أي هي الكولت بالظبط؟ يعني هي مجموعة من الناس اللي عندهم شوية معتقدات غريبة، وعادة هم بيعبدوا القائد بتاعهم كأنه إله. زي ما تقدر تتخيل غالبا الوضع ده بينتهي بشكل وحش. خد مثلا المثال ده، الكولت المشهور Heaven's Gate، أو بالعربي بوابات الجنة. في التسعينات هم اعتقدوا ان الارض هتتدمر قريب، والطريقة الوحيدة عشان يهربوا هي انهم يسافروا في سفينة فضائية. لسوء الحظ ما كانش عندهم اي سفن فضائية. في القائد اوعدهم لو كل الناس شربوا السم هم هيقدروا يركبوا مذنب بيعدي قريب من الارض ويطيروا بسلام في مكان تاني في الكون. فكلهم شربوا السم، ومن الواضح دي كانت نهاية الكولت. مش قلت لكم ان امريكا غريبة؟ كان في كذا نوع من كولتس في امريكا، بس عادة السيناريو بيكون كده: قائد عنده كاريزما بيقول للناس ان هو يقدر يحل كل مشاكلهم لو هم عملوا زي ما هو بيقولهم. بعد شوية القائد يبدأ يقول لهم يعملوا حاجات اغرب واغرب، واخيرا كلهم بيموتوا او بيدخلوا السجن. طبعا بعد ما حكيت لك كل ده هتفتكر ان الامريكان هيبطلوا يندموا لاي كولت، لكن في الحقيقة الامريكان لسه بيندموا لهم عادي جدا. ممكن تفتكر اني بحاور، بس لا. كل سنة يوم 2 فبراير في ولاية بنسلفانيا في نوع صغير من أنواع القوارض بيخرج من حفرة تحت الأرض. الحيوان الصغير ده اسمه بالإنجليزي a groundhog، والعلام من كل أنحاء البلد بيصوروه عشان يشوفوا لو هو بالذات بيبص على ديله ولا لأ. ليه؟ عشان من المفترض ان الجراوند هوج ده مميز جدا. يعني لو هو بص على ديلو يبقى الشتاء هيستمر لمدة 6 أسابيع، لو لا الربيع هيجي بدري. ايه؟ ايوه، وده مش تقليد مش معروف، كل الامريكان عارفينه. هو حرفيا خبر بينتشر في البلد كلها. طبعا الناس بيعتقدوا عبيطة شوية، بس بدون شك جراوند هوج داي جزء من الثقافة الامريكية. طيب التقليد ده اصلا جاي منين؟ هو بدأ في أوروبا من القرون الفاتت. الناس اعتقدوا ان الجو المغيم هيخلي صعب ان الحيوان ده يشوف دلو، وكمان السحب بتدل على بداية الربيع. بس النهارده التقليد ده مجرد للترفيه، وحتى في فيلم مشهور اسمه Groundhog Day. دلوقتي يا سيدات والسادة خلينا نتكلم عن واحد من أكبر الأسرار في الولايات المتحدة، Area 51. آسف، كنت بتأكد بس إن الحكومة مش بتبص عليا. Area 51 ده اسم مقر عسكري في وسط الصحراء في ولاية نيفادا، ومع إن ممكن شكلها عادي، Area 51 بقت مشهورة أوي عشان سبب مميز: فيها كائنات فضائية. يعني ممكن أو ممكن لا، ده سؤال مهم.
المقر العسكري ده اتبنى في الخمسينات، بس كل معامل البحث الموجودة فيه تحت الأرض، ومن زمان الحكومة ما بتقولش أي اللي بيحصل هناك بالظبط. مش بس كده، وكمان في شوية علماء اشتغلوا هناك بيدعوا إن هم درسوا تكنولوجيا بتاع كائنات فضائية هناك، وبيقولوا كمان إن الحكومة مخبية سفينة فضائية هناك وحتى كائنات فضائية كمان. أنا عارف إن كل ده شكله هبل، بس السنة اللي فاتت الحكومة الأمريكية نشرت 3 فيديوهات فيها حاجات بتطير وشكلها فضائية. مش عارف، بس أكيد الأمريكان مبهورين بالأريا 51 وكل أسرارها الكتيرة. الامريكان بيحبوا يلبسوا ازياء ويمثلوا الشخصيات، وانا ممثل فعارف انا بتكلم عن ايه. ممكن تكون سمعت عن ليله الهالوين او عيد الهلع، الليله اللي فيها الاطفال بيلبسوا زي شخصيات خياليه وبياخدوا حلويات كتير من جيرانه. بس راهنك انك ما سمعتش عن اعداد تمثيل الاحداث التاريخيه او اللي احنا بنسميه بالانجليزي reenactments. الفكرة في الموضوع ان شوية اشخاص بيتجمعوا وبيمثلوا انهم عايشين في زمن مختلف. ساعات الاحداث دي بتكون عن معارك تاريخية مشهورة من حرب الاستقلال او حرب الاهلية. خلال شوية ساعات او حتى ايام الناس حرفيا بيمثلوا المعارك بالكامل مع الاحصنة والمدافع والبنادق وكل حاجة، مع ان الذخيرة اكيد مش حقيقية. في حالات تانية الناس بيبنوا قرية مزيفة من العصور الوسطى، هما بيلبسوا الازياء المناسبة للعصور دي وحتى بيتكلموا باللهجات قديمة. القرية دي بتفتح لكل الناس والزوار بييجوا عشان ياخدوا صور ويتفرجوا على الأرض وممكن يتجربوا الأكل من 400 سنة فاتت. دلوقتي لازم اعترف لكم من عمري ما رحت اي مكان من دول، على الرغم من انهم في الحقيقة شكلهم لذيذ نوعا ما. بس لو في مرة هروح مفيش مشكلة، هاخد الكاميرا بتاعتي وهقولكم كل حاجة عنها بالتفصيل. كتير منكم ادوني اقتراحات مفيدة جدا عن سلسلة تعلم الانجليزي بتاعتي، وانا عايز اشكركم على ده. وكمان عايز اعرفكم ان بالاضافة للفيديوهات بتاعة المبتدئين انا كمان هعمل فيديوهات للمستويات المتقدمة، وهنتكلم عن حاجات زي العبارات وفريزل فيربز ونصايح عن ازاي تجيبوا سكور كويس في الامتحانات توفل وايلتس. قولوا لي ايه رايكم عن الفيديو ده في الكومنت تحت، وممكن تعرفوني ايه نوع المحتوى اللي عايزين تشوفوه. انا بقدر فعلا نصايحكم ودعمكم المتواصل، فشكرا جدا واشوفكم ان شاء الله الاسبوع الجاي. بس لحظه، في الحقيقه مفيش كائنات فضائيه مش كده يا شباب؟ يا شباب